ما كتشوفوا معنا هاد النهار فرحانين بالعروسه ديالنا، دخلت علينا، زادت عندنا عروسه جديدة في العائله، الله يدخل علينا بالتيسير ان شاء الله. يا سيدنا محمد، الله معاك جلالي. شكرا بزاف والله العظيم، شفتكم راه ديك هديه، هديه كبيره. شكرا والله العظيم، الله يكبر بكم. ان شاء الله جبنا شي بنيه ولا وليدات ان شاء الله يا. على وليد. هذا راه خلاص الماء ديال الماء ديال ديال زمزم. لكم ساعة الخير ان شاء نتمنى ان شاء الله يعجبوها. لكم ساعة الخير ان شاء الله. وهذا خلاص واحد المخوار حتى هو في هذا اللوين، هذا درناه لها. باش ما تاكلوا نبدلوا لها. لا، راه موجودين. لا لا، زوينين. بدلوها عائشه. لا لا، غزال والله العظيم. ايوا تلبسيهم انا بصحة وراحة. هما اللوين هذا مفتوح. اللوين غيجي معايا. هاي معايا عروسه دابا. الله يزين ايامكم بنتي. شكرا للوليدين كبرين بينا، الله يكبر بهم ويكبروا بعروسنا. شكرا لهم بزاف، الله يخطيكم على العروسة. هادشي قليل والله الا قليل. شكرا اختي تيتي، الله يحفظك. والله الا قليل. يحفظكم ويجيكم وعقبال راه ما وليداتكم كنا ان شاء عارفين الله يا عائشة ربي. جاية حتى الاخر، عاد قلت لنا راه جايه، ما كنا عارفين. هو قال غادي تمشيو تمشيو، وحنا عاد جينا من شهر العسل، غادي نصدق ما عليه عيشك وجبتوا الزواقه. لا لا، راه باقا في ديال الزواقين. شكرا لكم، حتى زوين ديك اختي. ايوا غير الفال. شوية الفن. ان شاء الله مشيتي سيروا رزق. سلام على رسول الله، إلى جا إلى جا سيدنا محمد، الله معاه جا العلي. الله يحن عليك تيتي ان شاء الله. الله يخليك بزاف. ها انت ديري هكا وجمعي يديداتك كاع. شوية صافي. شوية ونحيدوها كاع، شوية ونحيدوها.